السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانين؟ كلشي بخير؟ نتمنى لكم الخير والسعادة ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى لكم الصحة والعافية. بغيت ندير واحد التكتوكه، بغيت نشاركها معكم. بسيطة، بالدنجال، بالفلفله، بمطيشه، بصيله. كاين اللي كيديرها بالبيض، كاين اللي ما يديرهاش بالبيض، يخليها بحال هكاك، كتجي زوينة وخفيفة ولذيذه. هانتوما مطيشه جبتها، غسلتها ونشفتها. فلفله حتى هي كذلك غسلتها حتى هي ونشفتها من الليل. هاد الدنجال حتى هو غسلته ونشفته. عندي هنا 3 البيضات وعندي واحد البصله. هانتوما راه كتجي زوينة وكتجي بنينه وخفيفة، خفيفة بزاف وسريعة التحضير. السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانين؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى لكم الصحة والعافية ونتمنى لكم صحة جديدة ان شاء الله يا ربي. بغيت ندير واحد التكتوكه، قلت نشاركها مع حبابي ومع خوتي خواتاتي. هانتوما بالدنجال والفلفله والمطيشه، واحد البصيله، وعندي 3 البيضات. اللي بغى يديرها بالبيض يديرها، اللي ما بغاش يخوي عليها البيض كتجي زوينة بحال هكا، كتجي واحد التكتوكه زوينة وبنينه. هانتوما الفلفله ها هي غسلتها ومسحتها، الدنجال تا هو غسلته ونشفته، المطيشه تا هي غسلتها ونشفتها. عندي واحد البصيله و3 البيضات، وبقاو معايا. هانتوما المشاهدين ديالي، انا وجدت البصله، وجدت مطيشه، وجدت فليفله قطعتها، وجدت دنجاله وحده كبيرة قطعتها ودرت ليها شوية الملحة وشوية الخل، حطيت شوية العطريه، وعندي شوية الثومه، 2 دروس ديال الثومه. بسم الله. درت البصله، غندير عليها الدنجال. ندير عليها الفلفله. كندير كلشي في خطره وحده، كيجي زوين داكشي، كيطيب ملابط. كندير فوق من هاد المطيشه، كندير التويمه، كندير العطريه، هانتوما كندير الربيع، الزبور والمعدنوس، كندير كمية مزيانه كتجي زوينة. كندير الزيت، صافي. دابا انا غادي نديرو فوق البوطه حتى يتشحر. صافي. دابا انا درت شعلت عليه البوطه، خليته فوق البوطه، قص عليه البوطه حتى يسخن مزيان. صافي. دابا نغطيه ونخليه يطيب على خاطرو بشوية بشوية. هانتوما المشاهدين، التكتوكه ديالي هي طابت. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جات. كاين اللي بغيتو تخليوها بحال هكا بلا بيض خليوها، بغيتو ديروا عليها البيض راه كتجي زوينة هكا. هانتوما ندير هكا. صافي كتخليهم هكا. صافي وتغطيو الطاجين وتخليهم يطيبوا على خاطرهم، ونرجع معاكم. هانتوما المشاهدين ديالي، ها الطواجن ديالي ها هو. نتوما شوفوا كيفاش جا. هانتوما راه كتجي التكتوكه بالبيض كتجي واعرة. هانتوما ايوا كنقدموه بالصحة والراحة، ونقدموه مع خبيز. ايوا بالصحة والراحة، وكنقول لكم تبارك الله عليكم وبسلامه عليكم، دوزوا بخير.